ولو واحد شخر، في ناس كده بتتكلم بتقعد تشخر في كلامها، او واحد ممكن يعمل كده عشان خاطر يقل ادبه على واحد، او يروع الناس ويخوف الناس. هل فعلا لو واحد عمل كده بقه يفضل متنجس 40 يوم؟ الكلام ده طبعا غلط، ما علوش دليل خالص. في ناس بتظن كده وما يقعدش يصلي خالص، ولكن الفعل ده خد بالك مكروه، لانه بيخالف عادات او بيظهر ان هي الاخلاق القبيحة. فخد بالك من الامر ده. ولكن هو منجس البق ولا حاجة. بارك الله فيكم. ما تنساش تشترك في القناة، والسلام عليكم.